أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر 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 إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات मोटा करे وتواصوا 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 بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. मोटा करे इस बात को। وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر. बारह पढ़े। وتواصوا بالصبر بالحق بالحق وتواصوا بالصبر. जी पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. صبر صبر. जी। إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا صوت को मोटा وتواصوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.